هسأل النهارده تشات جي بي تي، هقول له يعمل لي نظام غذائي. الفكرة هنا السؤال اللي انا عايز اعرفه، وانا متحمس الصراحة الموضوع ده. ليه بقى؟ لان انا عايز اعرف الذكاء الاصطناعي هيقدر يحل محل المدرب ولا لا. هل هيبعت لي نظام غذائي على طول، ولا هيسألني شوية اسئلة زي ما اي مدرب بيعمل، بدي يسألك شوية اسئلة، ولا هيقول لي طولك ووزنك ويبعتهولي؟ كل الكلام ده هنعرفه في اخر الفيديو. فما تنساش تصلي على النبي وتكتب لايك. تكتب لايك دي اعمل لايك واشترك في القناة. ودون اي كلام كتير يلا بينا على طول. احنا هنسأله على 3 حاجات: نظام غذائي للتضخيم، ونظام غذائي للتنشيف، ونظام غذائي لثبات الوزن. ولو انت بتستخدمش تشات جي بي تي انت غلطان بجد، لازم تستخدمه في حياتك، هيسهل عليك جامد. عاوز نظام، فين النظام؟ نظام تمام يا بطل. اقدر اسال؟ بص، سأل اهو. سأل بيقول لي سنك وطولك، الوزن اللي عايز توصل له كمان، هل جسمك نحيف ولا متوسط، بتتمرن كام يوم في الاسبوع، نوع التمرين حديد فقط ولا كارديو ولا مختلط، هل عندك حساسية من اكلات معينة، تفضيلات بتحب. والله ممتاز الصراحة، ممتاز اوي. يعني مش هقول يغنيك عن مدرب اكيد، يعني لا. لو انت معكش فلوس مثلا تشترك مع مدرب، لا بديل كويس. فنقول له السن، نبدأ السن 21 سنة. اهو كتبت له البيانات كلها. عايز اعرف بقى ايه هيعمل ايه. انا كمان ما رضيتش اقول له مثلا عندي حساسيه، يعني عايز اجرب برضو. مثلا اقول له عندي حساسيه لاكتوز مثلا، هيتعامل مع ده بشكل كويس، ولا اقول له مثلا عندي سكر، عندي ضغط، هل هيعمل لي نظام غذائي ولا يقول لي لا روح لدكتور. عايزين نعرف. ممكن الكلام ده بقى في حلقه تانية عشان الحلقه كده تطول قوي. قال لي الهدف تضخيم، تمام. نظام غذائي 3000 سعره كويس. الفطار 4 بيضات اهو، ده الدايت بعتهولي اهو. 4 بيضات وزائد بيضتين، بيض 2 شريحة توست بني او 4 معالق شوفان، موز، كوباية لبن، معلقة عسل، اختيار سكر او نسكافيه بس خفيف. السناك الساعة 12 يعني كاتب لي المواعيد كمان. والله سندوتش جبنة قريش و10 حبات لوز. 10 حبات ليه 10 حبات؟ ليه مش 11 يعني؟ الغدا 200 جرام صدور فراخ ولحمة وسمك، كوباية رز، طبق سلطة ومعلقة زيت زيتون، موز وزبادي. او دي قبل التمرين. البري ورك اوت اهو قايل لي موز زائد زبداية، او توست بني زائد فول سوداني، او بار طاقة زائد كوباية عصير. بعد التمرين موزاية، بروتين سريع، واي بروتين يعني. والعشاء 3 بيضات وقطعة جبنة قريش ورغيف عيش وخيار، خضار او خيار. قبل النوم كوب لبن زائد موز او زبادي زائد عسل. ملحوظ: اشرب 3 لتر يعني 8 ساعات. لو عندك واي بروتين زائد ميه ولبن. خليك ثابت على النظام 4 أسابيع. والله نظام حلو بصراحة، بس انا عندي تعليق واحد بس. يعني هو بص، تقريبا كل حاجة كويسة يعني. لا فعلا نظام كويس الصراحة. يعني تقريبا ناقصه حاجة واحدة بس وهيبقى احسن من نظام يعني مدربين تانيين بيعملوه. والله انا اعرف مدربين بدون ذكر اسماء، يعني بيحط لك رز وصدور فراخ، رز صدور فراخ، رز صدور فراخ، والصبح بيض وشوفان وبالليل بيض وشوفان. الله يهديهم، الله بيقولوا على نفسهم مدربين، الله يهديهم ويسهل لهم، بس مش ده الصح يعني. فاللي عجبني هنا ان هو حاطط كذا نوع اكل اهو. يعني مثلا كاتب لي 200 جرام فراخ او لحمه او سمك
مشوي او مطبوخ، فهو لا حاطط لي فرايتي كتير. ناقصه ان هو بس يكتب الجرامات، هو مش كاتب في كله، كاتب مثلا سندوتش جبنه قريش او تونه. طب السندوتش ده قد ايه؟ طب رغيف، رغيف ونص. طب العيش عباره عن ايه؟ ما هو بيفرق العيش عن العيش في السعرات. طب دي بني ولا دي ابيض؟ فاهم كل الكلام دوت. فهو ناقصه الجرامات بس، انا مش شايف اي حاجه تانية ناقصاه غير الجرامات. تعالى نقول له نفس المعلومات ديت، بس هقول له ايه للتنشيف. نفس المعلومات دي عاوز اخس مثلا، ما اقولوش رقم معين، مش هقول له، لا مش هقول له رقم معين، انا اشوف هيعمل ايه. تمام يا بطل، دلوقتي بدل ما نضخم هننشف البيانات، نفس البيانات، هدف السعرات. بص هنا مشاني على كام الهدف؟ تقريبا 2400 سعرة. يعني هو عمل عجز تقريبا كده 350 سعرة في الحدود دي، لان التضخيم كان 3000 سعرة، فقول مثلا هو كان حاطط 200 سعرة سيربرس، فهنا عامل ديفيسيت مثلا سكة 400 سعرة. بروتين عالي زائد كارب، ده نصايح. نظام غذائي 3 بيضات وبيضة كاملة، بياض بيض. مش عارف ايه قصته مع البياض البيض، مش فاهم. طب ما يديني بيضة كاملة. 3 معالق شوفان ولبن، موز ونص تفاحة، قهوة او شاي بدون سكر. هو بياض البيض الدهون فيه بتبقى قليلة، فسعراته بتبقى اقل، بس هو كان كاتبولي في التضخيم مش عارف ليه. انا المفروض بضخم يعني محتاج سعرات، هو مش عارف كان كاتبولي ايه. قول هنا ماشي. عامة السناك ثمرة فاكهة، الغدا 150 جرام، وكوباية برضو نص كوباية رز. نفس المشكلة، مش كاتب جرامات، هو كاتب بس البروتين بالجرام. السناك تمام، ثمرة فاكهة وواي بروتين بعد التمرين. قبل التمرين كتبها ايه؟ كوباية زبادي لايت زائد موزة. لا انا مش مع ديت. توست البني وزبدة فول سوداني، دهون تقيلة، تاخد وقت في الهضم، وبتحتاج يعني من 3 ساعات ل4 ساعات في الهضم، فما فضلهاش قبل التمرين. لكن هو كان نظام كويس، زبدية وموز كويسة، علبة تونة او 3 بيضات، قبل النوم زبادي، وقايل لي نصايح يشرب 3 لتر ويلعب كارديو سريع من 8 ساعات، قلل ملح وسكر، اهتم بالخضروات. لا والله يعني نظام جميل الصراحة، بس طبعا مش احسن من النظام اللي انا بعمله لك، في فرايتي كتير. انا عايز اقول لك انا كاتب للمتدربين عندي بط، كاتب للمدربين عندي محشي، انت متخيل؟ وبيخسوا، ايوه بيعملوا نتائج كويسة كمان. ف ده كويس، بس مش احسن من المدرب اللي ماشي معاك خطوة بخطوة، اللي مركز معاك كل يوم وبيخش يسألك. ده مش هيدخل يسألك، مش هيتابع معاك، مش هيحللك المشاكل وبرضو احنا كل واحد فينا بيقابله مشاكل في الدايت، فهو مش هيقدر يحلها لك. فعشان كده ادخل كلمني على الواتس والرقم في البايو، وان شاء الله اوعدك هيبقى احسن قرار في سنة 2025. عامة بديل كويس تقدر تعتمد عليه، مش بشكل كامل بس هتعمل نتيجة كويسة. يعني لو هو عمل النظام دوت وانت مشيت عليه هتعمل نتيجة كويسة. بس طبعا زي ما قلت لك مش احسن من مدرب بيديك عامة، يعني اي مدرب بيديك متابعة يومية. المدرب بيجرب معاك. يعني ايه بيجرب معاك؟ يعني هو مش بيديك نظام غذائي ويسيبك، لا بيديك النظام، لا في تطور بيسيبه، ملقاش فيه تطور بيعدل. ده مش هيعمل كده. غير كل ده كمان مش هيشجعك. العامل النفسي برضو مهم قوي يعني. فبس كده، فيديو خفيف، فيديو لطيف ظريف، مش هدفه اي حاجة، بس كانت مجرد فكرة. لو عندك افكار اكتبها لي في التعليقات. وكان معكم حمزاوي، مع السلامة.